ازاي تقدر تشيل كل الانفاس بكليك واحده؟ العادي اننا لما بنيجي نشيل الانفاس في تراك زي ده مثلا بنبدا نشوف في التايم دومين والفريكونسي دومين، ونبدا نوطي واحده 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 بالشكل ده. الموضوع ده مرهق جدا وممكن يطير معاك حروف من الاواخر، فانت لازم تكون مركز جدا وانت بتعمله وفاضي شويتين. ولكن في طريقه دلوقتي ممكن تخلصك من كل الانفاس في التراك في كليك واحده، فركزوا معايا. اول حاجه انت محتاج تحدد فين هي الانفاس او فين الصوت اللي انت مش عايزه يطلع. وليكن مثلا انا شايف ان ده نفس، تعالوا نسمع كده. بدل ما ده نفس، على طول تروح للأداة السحرية اللي هي اسمها Amplitude Statistics وتقول له يعمل سكان. يبقى من Window Amplitude Statistics وبعد كده هيفتح معاك كده وتقول له اعمل سكان، وتحفظ الرقم السحري اللي موجود هنا ده -18 73. نقول -19 -18 73. بعدين تروح على Effect من Amplitude and Compression وبعدين تختار Dynamics. هيفتح معاك بالشكل ده. هتقول له Auto Gate وان انت عايز تعمل عند -18. تعال نقول -19 على طول. اتفرج على السحر اللي حصل، كل الانفاس اتشالت. نسمع. الدرس ده معمول مخصوص علشان كل الناس اللي بتشتغل فويس اوفر او بيعملوا بودكاست. هنتعلم ازاي. قبل الكلاك دي كان الصوت عامل كده، مخصوص علشان كل الناس اللي بتشتغل فويس اوفر او بيعملوا. طبعا واضح جدا الفريكونسي اتنضفت ازاي. الكلاك دي هتفرق معاك ساعات من التظبيط، خاصة لو انت بتعمل بودكاست مش مجرد فويس اوفر. فويس اوفر بيبقى 2-3 تقدر تعمل فيه ده، ولكن البودكاست بيبقى مدته طويلة جدا. تراك تانية عايز اقولها لكم في الفيديو ده، وهي ان احيانا لما بتيجي تشتغل على اكتر من مايك، مثلا 2 مايك او 3 مايك علشان بتعمل انترفيو بيهم، فبتسجل كل مايك فيهم لوحده وبتبقى عايز تجمع كله في الاخر على مالتي تراك وتبدا تمنتج. الموضوع ده مزعج جدا جدا جدا. انا عملت لكم 3 تراكات بيكملوا بعض لنفس الحوار اللي انا كنت مسجله، وهقول لكم ازاي تقدروا برضو تمنتجوا بشكل سريع جدا من غير ما تدخلوا للمالتي تراك. الطبيعي ان احنا كنا بنعمل كده على المالتي تراك. لو احنا عايزين نجمع بقى التراكس دي فهتيجي تلاقيها بدل ما نقعد نوطيها سكتة سكتة، ازاي نقدر اننا نعملها مرة واحدة اوتوماتيك بأداة سحرية جدا مفيش ناس. التراك الثالث علشان كنا نمنتج الحاجات دي كلها في مرة واحدة، كان المفروض ان احنا مثلا لو عايزين نحركهم نكليك على ال3. لو انت نسيت تعمل كليك هتحرك واحد واحد فهتبوظ السيكونس اللي هم ماشيين بيهم. او لو عايز مثلا تعمل قطع في الجزء ده من هنا لهنا وجيت تقطع وبعدين جيت تحرك، الموضوع باظ برضو. بقيت بدل ما كنت بتعمل سيلكت على 3 هتعمل سيلكت على 6. طب انت هتروح فين بقى وهتيجي منين؟ الموضوع هيبقى صعب جدا. التراك اللي جايه دي خلي بالك منها لانها هتوفر عليك وقت كتير جدا. رايت كليك وافتح فايل جديد. بس وانت بتفتح الفايل الجديد ده انا مش عايزك تختار ستيريو ولا مونو، هتروح تعمل كاستم، ومن كاستم هتقول له ان انت عايز تعمل الشانل 1 بدل رايت بدل ليفت عفوا، والشانل 2 بدل رايت، وتقول له شانل 3 وشانل 4 كمان لو عايز. تقدر تفتح عدد لا نهائي من الشانلز، احنا عايزين 3 على قد اللي عندنا. وتسمي البروجكت بتاعك وليكن اولد وهقول له اوكي. وبعدين هبدأ انقل الفايلز بتاعتي كوبي بيست. بقى عندي 1 2 3 1 2 3 وليكن 1. هعمل ميوت ل 2 و 3. ازاي بعمل كده؟ بانك بس بتدوس على ده. هروح اخد كوبي من هنا واروح على المكان الجديد. انا عملت كده اللي هي 1 في 1. رقم 2 هقوم رايح واخد رقم 2 وراجع للفايل بتاعي واقول له ان انا عايز اعمل بيست لرقم 2 هنا عفوا. بعد كده رقم 3 هروح اخد كوبي للتراك كله واقوم رايح على رقم
3 هو اللي هاكتفه، ورقم 2 هقفله، و1. فخلاص هو جمع لي ال3 تراكات مع بعض. نقعد نوطيها سكتة سكتة. ازاي نقدر اننا نعملها مرة واحدة؟ خليكم معايا لغاية تقدر دلوقتي تتحكم فيهم مع بعض في نفس الوقت، او تقدر تعملهم بعد كده مونو بقى لو انت عايز تكونفيرت تو مونو وتبدا تشتغل لما نقعد زي ما انت عايز. الموضوع بسيط ولكن يستحق، لانه بيوفر وقت لا تتخيلوا قد ايه رهيب، وانا بستعمله عموما وانا بشتغل في الفيديوز بتاعتي. سلامات. لو استفدتم حاجه اعملوا لها شير لناس بتسجل فويس اوفر وبودكاست، او ناس انتوا حاسين ان هم هيستفيدوا. وكمان ممكن تعملوا لايك للفيديو، وهستنى الكومنتس بتاعتكم او اي اسئله على الفيديو. وكمان هكون في غايه السعاده لو عملتوا سبسكرايب وفعلتوا الجرس، وهعمل لكم فيديوز من دي كتير جدا جدا جدا. سلامات. يوسف الدالي.